بيضانيه ويا ماي ماي ماي. طماطي. ابو رقيه، اعطيني علامة الجوده. هي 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 هي، انا ما مسؤول على اي واحد يشتري هذا النودلز. هذا احر واخطر نودلز بالعالم. من تشتري تشتري على مسؤوليتك، لان التاكيز الجبس الحار ايش نزلوا لكم اليوم النودلز مالته تريد بامريكا والعمالقه راح تجرب. هذا شكله وهذا حجمه. ابو نمره، مستعد؟ لا. كارثة راح تصير انك بوحده الا بيضانيه ويا اخبط استادي، اخبط اخبط، اهم شيء الصفا. ابو رقيه، اعطيني علامة الجوده. هي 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 هي، الحج ساهر اول واحد يجرب. شنو نصد ماي؟ ها؟ ماي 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 ماي، حار عمي، ما جرب بعد. عمي ما اجرب حار، ما اجرب. بعد ما جرب حار لك عيني لك نار حار. اذا رايك انا لابو رقيه. لك عمي، طيب بس حار حار. هذا صمتني. صمتني. طعم حيل راح يعجبكم، mix بين الحرارة والليمون، كلش كلش طيب. هذا التاكيز النودلز الامريكي صار بالاراضي العراقية بفضل الله. ينباع ب 6 دولارات و7 دولارات، وعلى كيك بيش راح ابيع القطعه؟ ب 4000 دينار فقط، والكميه خير من الله. دزد يا ابو جلد.